ازيكم عاملين ايه؟ انا اسراء عادل ودي قناتي على اليوتيوب. هنا بنتعلم كل حاجه ليها علاقه بالتركي. متنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. يلا نبدا. النهارده هناخد الاونيتا التانية، اونيتا ايكي رقم 2. خلاص احنا عرفنا الارقام فانا مش هقعد اترجم كل شويه. اونيتا ايكي ايلة ميس، العائله بتاعتنا. النهارده هنشرح مع بعض العيله بتاعتنا. هناخد ايه في الاونيتا دي؟ اول حاجه زي ما اتفقنا هي اونيتا يا hazırlık. ايه اللي هناخده في الاونيتا؟ 3 اسئله دول. اول سؤال kaç kardeşin var؟ ما عندك كم اخ واخت؟ eviniz nerede؟ بيتك فين؟ evinizde neler var؟ وايه اللي موجود عندك في البيت؟ تعالوا نتعلم كده شجره العيله سوا ونرجع تاني. دي العيله عندنا بالتركي. aile يعني العائله، biryaları يعني الاشخاص او افراد العائله. تمام. ايه بقى الافراد بتاعت العيله؟ اول حاجه هنعرفها هي الجد اللي هو اسمه بيوك بابا. مفيش في التركي فرق ما بين الجد بتاع الاب من ناحيه الاب اللي هو ابو الاب او ابو الام، الاتنين نفس المعنى بنقول عليه بيوك بابا، او بالعاميه التركيه هنقول عليه ديدا. انما الجده في فرق ما بين من ناحيه الام وناحيه الاب. ناحيه الام اسمها انانه، ناحيه الاب اسمها بابا انه، وبالاختصار او بالعاميه التركيه ننا. يبقى تاني، الجد بيوك بابا، ديده، انانه من ناحيه الام، بابا انه من ناحيه الاب، والعاميه بتاعتها ننا. بعد كده الاب يعني بابا، بابا. الام يعني انه، انه. الأطفال عامة سواء بقى يعني أيا كان الأطفال اسمهم تشوجوكلار. واتفقنا ان دي كده أطفال لاحقت الجمع اهي لار. المفروض ان المفرد بتاعها تشوجوك يعني طفل واحد، والجمع بتاعها تشوجوكلار. الإخوة اخواتي كلهم، سواء بقى أخ ولد أو أخ بنت أو أيا كان اخواتي دول ايه، أكبر مني أصغر مني، كلهم اسمهم كاردشلار. اخواتي اسمهم كاردشلار. بعد كده الأب والأم دول هيخلفوا، هيجيبوا ابن وابنة، ولد وبنت. الابن الولد اسمه أول، أول. البنت اسمها كز، كز. طيب أنا عندي إخوات. في التركي في فرق ما بين الأخ الأكبر والأخ الأصغر. لو أنا دلوقتي عندي أخويا أصغر مني هقول عليه أركك كاردش. كلمة كاردش يعني أخ، كلمة أركك يعني ولد. أركك كاردش يعني أخ ولد أصغر مني. إنما لو كان هو أكبر مني هقول عليه آبي، آبي أو آب. تمام، يعني هما الاتنين حاجة واحدة. تمام، آبي، آبي، أركك كاردش. طب لو بنت، البنت دي لو أصغر مني هقول عليها kız kardeş، kız kardeş. لو كانت أكبر مني هقول عليها أبلة، أبلة. في مصر احنا واخدين كلمة آب وكلمة أبلة. عندنا هنا بنقول عليه أبيه، بنقول عليها أبلة. لو مركزين هتلاقوا ان الكلمتين دول عندنا هنا في مصر. عمي اسمه أمجا، أمجا. عمتي هلا، هلا. أمجا، هلا. خالي اسمه ضي، ضي. خالتي تيزة، تيزة. وفي ناس كتير جدا بتتلخبط ان احنا اخدنا كلمة تيزة ويسميناها هنا في مصر بمعنى جدتي وقلنا عليها التيزة. في هنا بعض الناس بيقولوا على الجدة تيزة على اساس ان يعني هي ده كده معناها. طبعا هو غلط. وفي ناس كتير لما تتعلم التركي بتاخد يعني بتفضل فاكرة ان كلمة تيزة دي يعني جدة، فلا هي معناها خالة. يبقى ضي خال، تيزة خالة. طيب لو انا بقى عندي ابن عمي او بنت عمي او ابن عمتي او بنت عمتي، ابن خالي، بنت خالي، بنت خالتي، اي حد من ولاد عمامكو او من ولاد خلانكو او بنات او ولاد، مفيش فرق، اسمهم كوزان. يعني كل الناس دي ليهم اسم واحد بس، كوزان. مفيش فيه فرق خالص. يعني لو قلت لي ابن عمك هقول عليه كوزان، قلت لي بنت خالتك هقول عليها كوزان،
قلت لي بنت عمتك او ابن عمتك هقول عليه برضو كوزان. اوكي. عندنا بقى ييان. ييان يعني ابن اخويا او بنت اخويا، بنت اختي او ابن اختي، اي حد من ولاد اخواتك سواء ولاد او بنات ليهم اسم واحد بس، ييان. ييان. طيب الزوج اسمه كوجا، يعني زوجي اسمه كوجا. كوجا. الزوجة كارو. كارو. حماية اللي هو الحما الراجل، تمام، اسمه قايم بدر. قاين بدر. الحما اسمها قاين فالدي. قاين فالدي. قايم بدر. قايم فالدي. العريس اسمه دامات. دامات. العروسة اسمها جيلين. جيلين. عندي بقى حاجة اسمها انيشتا. انيشتا ده بتتقال على جوز اختي، جوز عمتي، جوز خالتي، اي حد من قرايبي البنات وليهم زوج فاسمه انيشتا. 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 ينجا بقى اللي زيها بس ناحية البنت، يعني مرات اخويا، مرات خالي، مرات عمي، اي ولد قريبي وليه زوجة فانا بقول عليه كلمة ينجا. يبقى انيشتا ينجا. بعد كده عندي كلمة تورون يعني حفيد والجمع بتاعها تورونلار. وبكده تكون دي العيلة. تعالوا نشوف الشجرة بتاعت العيلة شكلها عامل ازاي. دي شجرة العيلة بتاعتنا. انا تحت هنا كده خالص اسمي دمات بن، ده انا. تعالوا نشوف العيلة بتاعتي عاملة ازاي. اول حاجة انا عندي حسن، ده جدي بتاعي. بيوك بابا جدي، اتفقنا ان مفيش فرق. بعد كده عندي جدتي هنا عشان انا جدي وجد يعني انا من الام، فهيبقى اسمها اناني لان دي والدة والدتي، امي، فهقول عليها اناني. طب لو من ناحية بابايا هيبقى اسمها بابا اني. الاتنين دول اتجوزوا، خلفوا ايشجول وبلجين. بلجين دي اللي هي والدتي اني، واتجوزت والدي خلته بابا، ويخلفوني انا بن. واخويا احمد ده اخويا الاكبر مني فهقول عليه ابي. هقول عليه ايه؟ ابي. طب لو كان اصغر مني هقول عليه اركاك كاردش. اتجوز احمد ده اتجوز سنة، فدي اسمها ينجا عشان هي مرات اخويا اسمها ينجا. ويخلفوا لي بنوتة صغيرة انا هقول عليها ييان. يبقى ده بن، اب، ينجا، ييان. طيب الناحية التانية دي ايتشاجول تيزة اللي هي خالتي. لما اتجوزت تيزة انا هقول ايه على جوزها؟ هقول عليه كلمة انيشتا. يبقى اخدتوا بالكم هنا جوز خالتي انا قلت عليه انيشتا، انما مرات اخويا انا قلت عليها ينجا. الاتنين دول اتجوزوا ويخلفوا لي ولد وبنت، الاتنين ليهم نفس الاسم كوزان. كوزان ابن خالتي وكوزان بنت خالتي. بس كده، وهي دي العيلة بالتركي. هي سهلة وبسيطة، اتمنى ان تكونوا حفظتوها ونشوفوا الفيديو اللي جاي عشان نطبق عليها في الكتاب بتاعنا. Görüşmek üzere.